عليكم ورحمة الله السادة الأساتذة والأستاذات، السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح إن شاء الله طريقة الاستخدام ديال هذاك لو لوجيسيال اللي بارطاجيت معكم في الجروب اللي هو فورما فاكتوري. غادي نبداو بالانستالاسيون ولا لو تيليشارجمون ديال لو لوجيسيال. بالنسبة لو لين راه بارطاجيتو معكم في الجروب هو هذا. دونك بالنسبة لي أنا راه ديجا مانستالي، غير بالنسبة للناس اللي مازال ما تيليشارجاوش لو لوجيسيال الطريقة هي هادي. دونك هنا غادي يعطيكم واش فولي اونغوجيستري هاد لو فيشي هذا، غادي تكليكيو على اونغوجيستري. داكوغ، من بعد لافيشاج دو تيليشارجمون. هنا ملي غادي يسالي لو تيليشارجمون غادي ديرو اكزيكوتي. بالنسبة ليكزيكسيون ديال اللوجيسيال عادي سويفون كيما العادة. بيان سور خاص تكون لا كونيكسيون باش تيليشارجا لو لوجيسيال. هنا غادي نكليكيو على سويفون. هنا غادي نكليكيو على اكسبتي. هنا كليكيو على جو ريفوز. دونك سي با لا بين انستاليو دوطخ لوجيسيال. دونك في انتظار انه لو لوجيسيال يتيليشارجا. دونك بالنسبه لي انا عندي ديجا لو لوجيسيال مانستالي، دونك ما غاديش نكمل الانستالاسيون ديال لو لوجيسيال. دونك فاش كيتيليشارجا لو لوجيسيال ممكن تاكسيديو ليه، ممكن تدخلوا ليه من لابار دو ريشيرش في لابار دي طاش كتبوا فورما فاكتوري. غادي هي ليكون ديال لابليكاسيون ولا ديال لو لوجيسيال فورما فاكتوري، والواجهة ديال لو لوجيسيال هي هادي. الواجهة ديال لو لوجيسيال هي هادي. هنا كيعطيكم الا بغيتو ديرو لا ميزاجور، دونك ماشي مشكل. الواجهة ديال لو لوجيسيال هنا عندكم ممكن تبدلو لا لونغ. كنمشي سيليكت مور لانجويج، راه تيدعم حتى اللغة العربية وفيه بزاف ديال اللغات. بالنسبة لي انا نخليها باللغة الفرنسية. هنا عندي واحد الفيديو اللي كنت وجدته فيه تقريبا 26 دقيقة ولاطاي ديالو 522 ميغا. باش نحولو يعني اولا باش ندير لا كونفيرسيون ديالو، الصيغة اللي مزيانة بالنسبة للرفع على اليوتيوب هي الصيغة ديال MP4. ممكن نمشيو هنا الفيديو ونمشيو لهاد ليكون هادي ديال conversion vers MP4. هنا on doit ajouter le fichier، donc تقدروا تكليكيو على هادي plus ajouter un fichier و تبريسيزيو l'emplacement de fichier فين كاين الفيشي ديالكم، اولا مباشرة غتاخدوا لا فيديو وغتحطوه كوم سا. اذا بعد ما خدينا هاد لا فيديو هادي وحطيناها في هاد لا فونيتر هادي، عندنا هاد ليكون بارامتر دو سورتي اللي ممكن يعني نتحكموا في الجودة ديال لا سورتي. كما كتلاحظوا هنا في هاد لا طاي دو لا فيديو ممكن نختاروا دونك كاين بزاف ديال لي ريزولوسيون اللي ممكن نختاروهم هنا. اذا ممكن نديرو مثلا هنا 720 فوا 480 اتش دي ديفايس، ممكن نديرو 1280 فوا 720 اتش دي ديفايس. هنا اللي كننصحكم به هو هاد لا ريزولوسيون هادي 720 مضروبة في 480. دونك غادي تلاحظوا انه غادي تنقص لاطاي بزاف، ولكن الجودة ديال الصورة غادي تبقى مقبولة جيدة ماشي مقبولة. دونك هنا غادي نختاروا هاد 720 مضروبة في 480.
الجودة هذه اسمحولي. هنا دايما هنا طايدو لا فيديو نختارو 720 في 480 او الا خليتوه بار ديفو راه ميم الا خليتو هاد لي بارامتر بار ديفو غادي نلاحظوا اولا غادي تلاحظوا انه لا تايب كتنقص، معناها الجودة كتبقى مزيانة. اذا غادي نختارو 720 فوا 480 ونديرو اوكي. دونك لي بارامتر الاخرين صراحة بلا ما تبدلوهم، اللي كيهمنا حنا هو لا ريزوليسيون ولا لا طاي ديال لا فيديو، وغادي نكليكو من بعد على اوكي. الوغ المرحلة الثانية هي اننا كنكليكيو على هاد ديماغي باش تم لا كونفيرسيون. اذا هنا كيعطيكم بورسونتاج، يعني شحال في المية وصلت لا كونفيرسيون. دونك حتى كتوصل 100%. ملي كتسالي لا كونفيرسيون راه هنا كيعطيكم لو ستاتيو تيرميني. ممكن نديرو لا ليكتور، ممكن نشوفو لو ريزولتا ديالنا عن طريق هاد لو دوسي دو ديستيناسيون. الوغ غادي تكليكيو على هاد اوفر لو دوسي دو ديستيناسيون وغادي نشوفوه. دونك لا فيديو ديالنا فوالا لا بارتي 3 هي هادي. دونك كما كتلاحظوا بانه لا طاي ديال لا فيديو دابا هبطات حتى ل 70 ميغا. دونك من 500 ميغا لا طاي ديال لا فيديو 500 ميغا 522 ميغا حتى ل 70 ميغا. الوغ غادي تلاحظوا انه حتى في او نيفو ديال لا كاليتي يعني ما كاينش واحد الفرق اللي كبير بزاف. دونك انا غادي نلونسي لا فيديو الاصلي. انا هادي لا كاليتي ديال لا فيديو، لا كاليتي ديال لا فيديو. بالنسبه لا فيديو اللي درنا له لا كونفيرسيون فلا كاليتي كتبقى مزيانه مقارنه مع، يعني كما كتلاحظوا ما كاينش واحد الفرق اللي كبير بزاف. دونك الكتابه راه باينه، واخا كاين شويه د الفرق ولكن على العموم كتبقى الجوده كتبقى يعني مقبوله. وحتى على مستوى الابلود ولا الرفع على مستوى الموقع ديال اليوتيوب فما غاديش تطلب العمليه واحد الوقت طويل. وهذا يعني واحد لا فيديو اللي اولا واحد اللوجيسيال اللي الجميع خصو يكون عنده وعارف يخدم فيه وفيه امتيازات اخرى بحال التحويل ديال الاوديو. مثلا كاين بزاف ديال يعني لي زوتي فيه بحال مثلا فيزيون ديال الاوديو، عندك جوج ديال لي فيشي اوديو بغيتي تجمعهم، الميلونج، التحويل ديال الصيغ ديال الاوديو. دونك تيدعم بزاف ديال الصيغ. نفس الشيء بالنسبه لي زيماج، نفس الشيء بالنسبه لي دوكيمون. دونك يقدر يدير لا كومبريسيون ديال لي بي دي اف جويندر، يعني عندكم جوج ديال لي فيشي بي دي اف بغيتو تجمعوا في فيشي واحد. تحويل ديال الصوره للبي دي اف عفوا، اولا العكس تحويل ديال بي دي اف لصوره بي دي اف تو دوك. دونك سي ان لوجيسيال تري انتريسون. دونك بالنسبه للناس اللي تيقلبوا على ان كونفرتيسور اللي نقدروا نقولوا بين قوسين كومبلي، فهذا هو لو لوجيسيال اللي ممكن تستخدمه. دونك نتمنى ان هاد لا فيديو هادي تكون مفيده، والله يرفع هاد الوباء وهاد البلاء علينا، ونرجعوا ان شاء الله للاقسام ديالنا والمؤسسه ديالنا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.